إيه بعد روحي، تبهذلتي، تعبتي، تعبتك عبايتك، تريدين لك عباية غسل ولبس، عباية العقيق الأصلية من شركة كربلاء للتجارة العامة. شنو موضوعها؟ تعالوا نشوفها أنا وياكم. تعالوا يا بعد روحي، هاي عباية العقيق الأصلية الجرجيت، تعالوا نفتحها ونشوف شنو مواصفاتها. هاي العباية تمتاز بالأشياء المهمة بها، إنه هي سوداء جرجيت أصلية، امتياز ياباني، والحلو بها إنه يوقف يمك المندوب تفحصينها وتشوفينها وتشيكينها، عجبتك خذيها، ما عجبتك يا بعد روحي رجعيها ويا المندوب. شوفوا خل اسولف لكم، السواد فاحم فاحم ظالمها التصوير، هذا اول شيء، double حاشية وهو هذا اهم شيء عندنا، احنا نحب العباية لا تسلت ولا تراري، ووجهين جرجيت وجهين ووسط كلش حلوة، وغسله ولبس، لا تتعبك ولا تاذيك، اخذيها وانت راسك بارد ومرتاح. تعالوا اكمل لكم على العباية الدرج شنو يطلع وياها هدايا. تطلع وياها هاي العباية الخافير، خلي اراويكم الموديل مالتها، هاي طبعا مجانا تطلع لكم ويا العباية الدرج. شوفوا الردان مالتها، شوفوا الدانتيل مالتها وش قد حلوة مخيطه وحلوه، هاي وحده من الهدايا اللي تطلع ويا العباية من تطلع لكم. شنو الهدية الثانية؟ تعالوا اراويكم، قردانه اطارها ذهب وميداليتها ذهب، هاي تطلع لكم وياها، شوفوا ايش قد حلوة، تحطي لها زنجيل ولبسيها. شنو بعد؟ مو بس اللي هنا وقفنا، تطلع لي الجنطه اي لون، شوف الالوان الحلوة، الجنطه هي والشال تكيها وطلعي فيها، هاي ويا من؟ ويا العباية. الجنابذ تطلع لك وياها جنابذ للعبايه اذا تحبين تخيطينها بيها، معاصم يطلعن وياها، ما تتعبين وتدورين على بكره خياط، تطلع لك وياها، وياها معطر. هاي كل الهدايا تطلع ويا عباية العقيق الاصلية. والجواريب هم خاف تنسين ما مشتريه جواريب، اشتردين بعد، هاي جهزناك نيشان كامل تدللين. عبال كان اللي هنا ووقفنا على الهدايا العشرة تطلع ويا العباية العقيق الاصلي جرجيت، لا حبيبتي، هاي العشرة كل الهدايا اللي تطلع ويا العباية. بعد عندنا الهدية ال11 اللي هي توصيل مجاني، ما تدفعين توصيل كل محافظات العراق. نرجع وين الهدية 12 ويا الكبرى الشهرية، من تستلمين العباية يدخل رقمك وين؟ بالقرعة الشهرية. القرعة الشهرية بها هاي الميداليتين الذهب وهاي التليفونات اللي 14 Pro Max و15 Pro Max، شوفيهن. ومو اللي هنا وقفنا على يا ساعة يخابرونك ويقولوا لك يابا ربحتي من شركة كربلاء للتجارة العامة، ربحتي ويانا لو قلادة ذهب لو تليفون Pro Max 14 15، تردين بعد اتصلي وحجزي والرقم موجود.